عسلامة ومرحبا بكم في اليوس أكاديمي. في الفيديو هذايا إن شاء الله نشوفوا مع بعضنا les opérateurs logiques. باهي، كي نقولوا les opérateurs logiques راهم هكا اللي قريناهم قبل في ال première année matière technique، هكا ال et وال ou وال not والحاجات هذاكم الكل. باهي، juste باش نعمل rappel صغرون. ال rappel هذايا نحب نقول لك اللي راهو vrai et vrai راهي باش تعطيني vrai. D'accord، كي نقول vrai راني نحكي على true. OK، true في ال Python، معناتها كي نقول true and true راهي باش تعطيني true. D'accord، كي نقول هنا توا true vrai et faux راهي باش تعطيني faux. D'accord، كي نقول true and false راهي باش تعطيني false. واضح؟ نجي توا faux et faux bien évidemment باش تكون لي faux. D'accord، اللي هي ال false نتاعي and false نتاعي باش تعطيني هنا false. باهي، هال true هذي وال false هذي منين باش يجيوني؟ ال true هذي وال false هذي باش يجيوني ماك ال comparaison اللي عملتها بك les opérateurs de comparaison اللي déjà تعلمتهم. D'accord، هكا supérieur ou égal، inférieur ou égal، ولا هكا les opérateurs d'appartenance هكا اللي شفناهم، هكا ال in وال not in، ولا les opérateurs d'identité هكا اللي شفناهم، هكا ال is و is not. D'accord، هذاكم هما كي نستعملهم باش نستعملهم مع deux objets. D'accord، باش نقارن بهم حاجتين، باش نشوف حاجة appartient لحاجة، باش نشوف حاجة est-ce que هي حاجة الاخرى والا لا. D'accord، donc ديما كي نستعمل les opérateurs هذوما راه ال retour نتاعهم باش يكون لي booléen، وهذا déjà شفناه في les vidéos اللي سبقوا. توا باش نستغلوا اللي تعلمناه باش نجموا نستعملوا هال les opérateurs logiques هذوما. D'accord، اجا ناخذ توا نحنا comme exemple A باش نحط فيها 5. D'accord، ونجي من بعديك لهنا ال B نتاعي باش نجي نحط فيها 10. D'accord، هذا راهو juste for your information، c'est un rappel. ال et معاها هكايا، وال ou القاعدة نتاع ال ou اللي هي ال or اللي هي هكايا، كي نستعمل ou لهنا vrai ou vrai باش تعطيني vrai اللي هي or هنا. D'accord، نرجعو نكملو هذايا ومن بعد تو نمشيو l'exemple. هنا ou vrai ou faux اش باش تعطيني؟ باش تعطيني لهنا vrai. D'accord، هنا vrai ou faux ou faux راهي باش تعطيني faux. D'accord، في كل الحالات هذه or or هذه باش تعطيني true. D'accord، ونشوفوا ال not. كي نجي نقول لك انا لهنا not نتاع ال true ال résultat نتاعها راهي false، العكس معناه العكس نتاع ال true راهو هو ال false، ولهنا العكس نتاع ال false not false، العكس نتاع ال false اللي هو شكونه؟ اللي هو true. D'accord، donc هذا c'était un rappel rapide باش نتوما تعرفوني توا في l'exemple نتاعي فاش قاعد نعمل بالضبط. D'accord، donc نجي في ال cas هذايا في l'exemple نتاعي هذايا نجي نقول ال A نتاعي نجي نحط A اكبر من ال B. Donc هذه شنو باش تقولي هنا؟ يكون A اكبر من B. Donc هذه normalement بال logique نتاعنا باش تجيني faux. D'accord، and A supérieur à 10. D'accord، donc هذه باش تكون لي faux وهذه باش تكون لي vrai. Donc نطلع الحال انا تو نستعمل and لهنا. Donc هذه true وهذه false وهذه true. Donc نشوف الحالة اللي كيفها. Donc هنا هذه false وهذه true. Donc ما يقلقش راهو سواء هذه لنا ولا هذه لنا. D'accord، مفيد واحدة مش كيما الاخرى. Donc هنا true and false باش تعطيني false. اجا نشوفوا توا النتيجة نتاع هذايا شنو باش يكون. النتيجة نتاع هذه شنو باش يكون؟ باش نجم نلانسي ال programme. Donc Je serai obligé اني باش نفسخ هذوما, d'accord. Donc نجي نعمل print نتاع هذايا ون affiche. Normalement باش تجاوبني تو, باش تقول لي راي باش ترجع لي false, d'accord, على خاطر هذه false وهذه true, ونعرف انا اللي false and true راهي باش تكون لي false, d'accord. هاي كان النتيجه نتاعي لهنا. مانيش باش نشوفوا les exemples الكل باش ما نطولوش الفيديو, mais حبيت نقول لكم اللي راهم les opérateurs نتاعنا هذوما à la base les règles هذوما اللي حاطيناهم لهنا, d'accord. هذوما في l'algorithmique كي نقولوا vrai و faux, هنا في ال Python كي نقولوا true and false. اذا كان عجبكم الفيديو هذا واستفدتوا منه, ما تنساوش تعملوا subscribe وتفعلوا الجرس, تعملوا like, وتبارتاجيوه avec vos amis. Merci pour votre attention والسلام عليكم.